الحقيقة أنا بقالي كتير بدور على دخلة أبدأ بيها الفيديو ده ومش عارف أجيبها إزاي، وده ببساطة لأننا هنتكلم عن أفضل موبايلين في فئتهم السعرية، أحدث جهاز من سامسونج ال A56 وأفضل سلسلة بتنزل من أوبو الأوبو رينو 13. فلو أنت من الأشخاص اللي طلبوا المقارنة دي صدقني هتخرج منها وأنت فاهم كل تفصيلة في الجهازين، وهتكون عرفت الاختيار الصح ليه ما بين بقى أفضل شاشة ومعالج وأداء وكاميرات. هتختار الجهاز المناسب، بس اكيد هتشوف الفيديو كده من غير ما تعمل لايك وسبسكرايب ازاي، وكل المصادر بتاعه الفيديو ده هتلاقيها موجوده تحت في الديسكريبشن. ومن غير ما نضيع وقت كتير يلا بينا. اول ميزه في الجهازين دول يعتبر التقفيل بتاعهم، وده لانهم بييجوا بخامات تصنيع من الازاز مع فريم من المعدن. ظهر ال 56 زجاجي وبيبان فيه الخربشه، بينما الرينو 13 الظهر بتاعه مطفي ومط ما بيبانش فيه الحاجات دي. بس في شهاده مقاومه الميه يجي الاختلاف الاكبر. ال 56 بيجي بمقاومه الاي بي 67، ودي بتضمن ان الجهاز يقدر ينزل تحت عمق متر لمده نص ساعه تحت الميه. اوبو في الرينو 13 ابدعت الاي بي 66 الاي بي 68 الاي بي 69، وده بيضمن لك مترين لمده نص ساعه تحت الميه. يعني من كتر ثقة اوبو في التقفيل بتاعها عامله لك وضع تصوير تحت الميه بالكاميرا، وده لسه هنشوفه قدام في تجربه الكاميرات. بس ال 56 متفوق في طبقه الحمايه اللي موجوده على الظهر وموجوده على الشاشه، الكورنينج جوريلا جلاس فيكتس بلس. الطبقه اللي موجوده على الرينو 13 هي الكورنينج جوريلا جلاس 7 اي، ففي بالانس كده في الموضوع، ده متفوق في شهاده مقاومه الميه وده متفوق في طبقه الحمايه. وهتلاقي برضو حاجه مش موجوده في ال 56 وهو مستشعر الاي ار بلاستر بتاع التحكم في الاجهزه الكهربائيه. وحابب اعرف بقى انت حابب انهي شكل تصميم اكتر؟ انا عن نفسي حابب شكل الاي 56، ولكن بعيدا عن الشكل انا بهتم بمقاومه الماء، فهدي نقطه التصميم للرينو 13. نقلب الجهازين كده ونبص على الواجهه الاماميه، واول حاجه لازم نتكلم فيها هي البزل، وده عقده مستخدمين سامسونج. بنسبه استحواذ على الواجهه الاماميه للجهاز 93.4%، والسامسونج طبعا باين بنسبه استحواذ 87.7%. وطبعا فرق حجم الشاشات باين، وده بسبب ان اوبو بتيجي بحجم 6.59 انش، بينما الاي 56 6.7 انش. بس شاشه الاوبو متفوقه هنا في كل حاجه يعتبر، عدا حاجه واحده بس. الشاشه هنا بتيجي من نوع اموليد داعمه المليار لون 120 هرتز، وضع الاتش دي ار 10 بلس بابعاد 1256 في 2760 بكسل، بمعدل كثافه بكسلات 460 بكسل لكل انش. الشاشه دي 1.5K، ومعدل كثافه البكسلات ده انت هتاخد تجربه شارب جدا. ركز معايا في معدل كثافه البكسلات اللي في الاي 56. نوع الشاشه بتاعته سوبر اموليد، برضه معدل ريفريش ريت 120 هرتز داعم لوضع الاتش دي ار 10 بلس بابعاد 1080 في 2340 بكسل، بمعدل كثافه بكسلات 385 بكسل لكل انش. حتى في تجربه الالوان بالمقارنه مع الاوبو رينو 13 لا الاوبو رينو 13 متفوق جدا، واللي يفرقهم كمان عن بعض معدل السطوع. هتحس ان الاي 56 اسطع لانه بيوصل ل 1900 نتس، بينما الرينو 13 1200 نتس بس. فالشاشه اللي انت اكيد هتستمتع بالتجربه بتاعتها، وكمان درجه الالوان اللي فيها اكيد شاشه الرينو 13، وده اللي يخلينا اديله برضه نقطه الشاشه. الاتنين برضه بيجوا ببصمه تحت الشاشه، واللي متفوق في السرعه والاستجابه بتاعتها كان هو برضه الرينو 13. جاهز معايا؟ هنتكلم دلوقتي عن نقطه مهمه، والاداء ومزايا الذكاء الصناعي، وده هتفرق معاك انت في تجربتك الشخصيه على مدار اليوم، فركز قوي فيها. الاي 56 بيجي بمعالج اكزينوس 1580، ده معالج بمعماريه تصنيع 4 نانومتر مع معالج رسومي اكس كليبس 540. المعالج اللي في الرينو 13 برضه بمعماريه تصنيع 4 نانومتر، بس هو الدايمنستي 8350، بيجي مع معالج رسومي مالي جي 615. وعشان تفهم قد ايه المعالج ده قوي، ده 60% اداء زياده عن الاي 56. بص بالراحه كده، خلينا نفهم. في الاداء اليومي واستجابه المعالج باين فعلا ان الرينو 13 اسرع، حتى في اداء الالعاب، لان شبه ما قلت لكم كتير اصلا معالجات دايمنستي انا بحسها معالجات العاب اكتر، غير معالجات اكزينوس اللي المطورين بيتاخروا على ما يدعموها. ففي لعبه مثلا شبه ببجي هتلاقي ان اول ما تطلع الرينو 13 من العلبه بيلعب على 90 فريم، بينما الاي 56 لسه لحد الان بيلعب على 60 فريم بس. ففي سكور انتوتو هتلاقي ما بينهم الفرق الكبير جدا ده، وسكور السي بي يو والجي بي يو وكل الحاجات دي المعالج الرسومي متفوق عن اللي موجود في الاي 56. ولكن نقطه الاداء تقف لحد هنا؟ لا، المميز في سامسونج ان هي بتهتم بتجربه ما بعد البيع، يعني مديالك 6 سنين من تحديثات الاندرويد و6 سنين من السكيورتي ابديت في الاي 56. اوبو اصلا ما اعلنتش هتدي للرينو 13 كام سنه، بس احنا عارفين ان هيكون 3 سنين من تحديثات الاندرويد و4 سنين من السكيورتي ابديت. ونيجي هنا لسؤال، ايه هي بقى مزايا الذكاء الصناعي اللي انا هاخدها في الجهازين؟ ماشي، في مزايا مشتركه ما بينهم،
شبه الريماستر اللي ده بيحسن جودة الصورة، والاي اي اريزر اللي بيشيل حاجة من الصورة، والسيركل تو سيرش اللي موجودة في الجهازين. سامسونج فيها مزايا ذكاء صناعي اكتر من كده بكتير، بس سايباها لاجهزتها الفلاج شيب اللي بتبتدي من اول سلسلة الاس، الاف اي والالترا والاس العادية. بس اوبو مديه مزايا ذكاء صناعي اكتر بكتير عن ما هي موجودة في سامسونج هنا، شبه الانبلور، وده اللي لو صورة مدغوشة بيحسن جودة الصورة، وريموف ريفليكشن اللي لو في باين انعكاس في الصورة، يعني مثلا حد بيتصور على الازاز وظيفته ان هو يشيل الانعكاس ده، والسكرين ترانسليت، وطبعا انت من اسمها عرفت هي بتعمل ايه، ومزايا الذكاء الصناعي شبه السمري والنوت اسيست والحاجات دي كلها. فتقريبا كل مزايا اللي موجوده في الاي 56 انت هتاخدها في الاوبو رينو 13 واكتر كمان. اهم ميزه من مزايا الاي اي اللي موجوده في الاي 56 وهي البيست فيس، ودي مهمته ان لو عين حد مش مظبوطه في الصوره، وده بيحصل كتير قوي، مهمته انه يعدل لك العينين دي ويخليها باصه للكاميرا. احب اعرف بقى هل حد فيكم جرب الوجهتين وحب وجه فيهم اكتر من التانية؟ يا ريت تكتبوا لي ده في الكومنت. احنا اتكلمنا عن سنين التحديثات ونسينا خالص نظام التشغيل. ال 56 بيجي بنظام تشغيل اندرويد 15 مع واجهه سامسونج جديده ال1 يو اي 7، اما الرينو 16 برضه نظام تشغيل اندرويد 15 مع واجهه اوبو الجديده برضه الكالر او اس، وانت عرفت سنين التحديثات ما بينهم هما الاثنين ايه. حاجه مهمه برضه وبتفرق مع معظم الناس وهي الشبكات، الاثنين بيجوا باحدث انظمه موجوده في الشبكات شبه ال5G والواي فاي 6، بس الجهاز المتفوق هنا وهو بيجي ب 16 باند 5G يقابلهم 13 باند 5G، وهو الرينو 13، وده اللي بيخلي فيه تفاوت في سرعه الشبكه ما بينهم، والتفوق ده طبعا في الرينو 13. اما اخر حاجه هنتكلم فيها دلوقتي وعشان ندخل على النقطه الكبيره الوحش الاهم ونقطه الكاميرات، هي البطاريه اللي موجوده في الاي 56 ساعتها 5000 ملي امبير بقدره شحن 45 واط. اللي موجوده في الرينو 13 بطاريه بسعه 5600 ملي امبير بقدره شحن 80 واط. مش بس كده، بتشحن شحن عكسي بسرعه 33 واط، الجهاز يقدر يشحن لك اجهزه تانية بسرعه 33 واط، فاكيد سعه تخزين اكتر وقدره شحن اعلى، فنقطه البطاريه من غير مناقشه اكيد الرينو 13. مش عارف اخد كل النقط لوحده ابن اللذينه. وبما ان الجهازين بيجوا بسماعات ستيريو، فتعالوا اما نسمع تجربه الصوت. دخلنا احنا دلوقتي في الجد، البعبع الكبير، الا وهو الكاميرات. اول حاجه سيت اب الكاميرات اللي موجود في الاي 56، وده مكون من 3 عدسات. اولهم عدسه 50 ميجا بكسل ودي الاساسيه، فتحه عدسه اف 1.8 وفيها المثبت البصري الحقيقي الاو اس. الثانيه 12 ميجا بكسل الترا وايد بفتحه عدسه اف 2.2، والثالثه 5 ميجا بكسل للمايكرو. والسيلفي 12 ميجا بكسل بفتحه عدسه اف 2.2. والمميز في الاي 56 ان كل العدسات بتقدر تصور 4K على 30 فريم في الثانيه. اما السيت اب اللي موجود في الرينو 13 ما اختلفش كتير، برضه مكون من عدسه اساسيه 50 ميجا بكسل بفتحه عدسه اف 1.8 وفيها برضه مثبت بصر حقيقي او اس. العدسه الثانيه 8 ميجا بكسل دي الترا وايد بفتحه عدسه اف 2.2. اما العدسه الثالثه فهي 2 ميجا بكسل للدبس. اوبو استغنت عن العدسه المايكرو. العدسه الدبس دي مهمتها ان هي تزود عمق في الصوره، بحيث ان الجسم اللي بتصور يبقى معزول عن الخلفيه اللي وراه، فده بيفيد جدا في تصوير البورتريه. الميزه كمان هنا برضه في السيت اب ده ان العدسه السيلفي 50 ميجا بكسل بفتحه عدسه اف 2.0، واكبر ميزه في الجهاز انه بيقدر يصور 4K على كل العدسات وعلى 60 فريم. تجربه التصوير ما بينهم كان في فرق واضح جدا في طريقه المعالجه. اغلب الناس اللي بتشوف الصور انا متاكد جدا انهم هيحبوا طريقه المعالجه اللي بتطلع من الاوبو رينو 13، بس لما بتيجي تدقق في تفاصيل الصور وتدقق في الصورتين جنب بعض هتعرف ان سامسونج بتطلع اللوك الحقيقي للصوره، وده بيبان اكتر في السكين تون. السكين تون اللي بتطلع من الاي 56 طبيعيه جدا، حتى الالوان اللي بتطلع منه دي الالوان الحقيقي اللي بتكون موجوده في المشهد. اما اللي موجوده في الاوبو رينو 13 انت اكيد هتحس ان هي متعدل عليها بالذكاء الصناعي، وده مش عيب خالص على فكره. التعديل ده بيفيد في حاجه شبه التصوير الليلي اللي الاي 56 ضايع فيه. في فيديو في الديسكريبشن على مقارنه الكاميرات دي انصحك انك تشوفه قوي، لان هيبين لك قد ايه الفرق اللي موجود ما بينهم. وكمان تصوير البورتريه، معالجه القط اللي بيطلع من الصوره، وكمان درجه العزل والعمق اللي موجود في الصوره بسبب الكاميرا الدبس شبه ما قلت لك، مخلي تصوير البورتريه في الاوبو رينو 13 بالمقارنه مع الاي 56 في حته تانية خالص. فلو انت كنت محتار ما بين الجهازين بسبب نقطه الكاميرات، على حسب رايي انا الشخصي اختار الاوبو رينو 13 وانت مستريح. وبكده يا شباب نكون وصلنا لنهايه الفيديو، واكيد انت بتتفرج دلوقتي وعامل لايك، مش معقول مستني كل ده ومستنينا اما انا اقول لك اعمل لايك، صح؟ احنا شفنا في الفيديو ده ان الاوبو رينو 13 متفوق في كل حاجه، شاشه، اداء، كاميرات، صوت،
ناقص ايه تاني اقوله لك؟ فهل هيكون متفوق في نقطة السعر؟ تعال اما نشوف. دلوقتي سعر النسخة ال 256 جيجا مع 12 جيجا رام من الرينو 13 في السعودية تقريبا حوالي 1400 ريال. النسخة دي ال 256 جيجا مع 8 جيجا رام من الاي 56 تقريبا حوالي 1600 ريال، فيعتبر في فرق 200 ريال ما بينهم او 180 ريال على حسب السعر اللي انت هتلاقيه بيه. وافتكر كمان ان البوكس اللي بيجي لك مع الرينو 13 متكامل، موجود فيه الشحن وموجود فيه كل حاجه والجراب كمان. انت بقى مع الاي 56 لسه هتشتري جراب وسكرين بروتكتور وشاحن، فزود لك على السعر ده حسب بلدك بقى، شوف انت هتزود كام. في الامارات ال 256 جيجا مع 12 جيجا رام عامله 1245 درهم، وال 256 جيجا مع 8 جيجا رام للاي 56 عامله 1300 درهم. وفي مصر واللي هو قمه العبث ده انا بشوفه في مصر كتير، ال 256 جيجا مع 12 جيجا رام عامله بالظبط 29900 جنيه مصري. ال 256 جيجا ركز، المفروض ان الاي 56 في مصر يبقى اغلى شبه جميع الدول اللي فاتت، لا هنا الاي 56 ال 256 جيجا مع 8 جيجا رام عامله تقريبا 28900 جنيه مصري، فهو ارخص منه ب 1000 جنيه. ولو هتسالني عن رايي انا الشخصي في المقارنه دي، فانا ممكن استغنى عن 3 سنين من تحديثات الاندرويد عادي واخد قصادهم الاوبو رينو 13، لانه ببساطه مقدم له مميزات اكتر وقيمه مقابل سعر اكتر، حتى لو الاي 56 ارخص منه ب 1000 جنيه. يهمني جدا برضو اعرف ايه رايك، ويا ريت تشارك رايك عشان تساعد اخواتك، لان في ناس بتبقى محتاره نفس حيرتك كده. وبس كده اكون انا خلصت، ما تنسانيش من الشير واللايك والسبسكرايب، اشوفك الفيديو الجاي، سلام.